السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الثانية بكالوريا خيار فرنسي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد الطريقة أو واحد الالغوريتم اللي تنسموه الالغوريتم دو ديكوتومي. داكوغ، غادي نشرح هاد الالغوريتم وغادي نشوفوا لابليكاسيون في واحد ليكزارسيس. داكوغ، شنو تنقصد بهاد الالغوريتم دو ديكوتومي؟ عندنا باغ اكزومبل واحد الفونكسيون اف continue sur l'intervalle AB par exemple. Continue sur l'intervalle AB. On a f de A fois f de B, on a inférieur strictement à 0. On a f de A fois f de B strictement à 0. L'équation f de x égale à 0. Il admet une solution alpha. D'accord. وهاد الفا غادي تكون كنضع على ليكواسيون اف ليكس ايكال 0. هنا تنذكركم بالتيوريم دي فالور انترميديير. ملي تكون فونكسيون كونتينيو سور لانترفال ا بي وعندي ليماج ديال ا فوا ليماج ديال بي سان 0، سافو دير انه كاين واحد سوليسيون ديال هاد ليكواسيون اف ليكس ايكال 0 اللي هي الفا، وهاديك الفا تتكون كومبري اونتر ا اي بي. داكوغ، مزيان. هاد الطريقه ديال لا ديكوتومي كتحاول تعطينا واحد التعطير الالفا ب لا كاباسيتي اللي حنا بغينا او بالامبليتود باردون اللي حنا بغينا. بحال مثلا هنايا عطيتكم اف كونتينيو سور هاد الانترفال اف لي ا فوا اف لي بي راه سام 0 الفا هنايا دونك il est compris entre a et b. داكوغ، لامبليتود ديال هاد الانترفال شنو هو؟ ها هو كيفاش نحسبوا لامبليتود، تنشد بي ناقص ا بي ناقص ا. اذا هاد لونكادرومون ديال الفا راه لامبليتود ديالها راه هو بي ناقص ا. يقدر مثلا حنا يعطونا في كيسيون دوني ان لونكادرومون ديال الفا مي ماشي هاد لامبليتود اللي عندي هنايا او ديبار، اللي عطيني شي حاجه شي امبليتود اللي ملي تنحسب بي موا ا ما تلقاش هذاك لامبليتود اللي عاطينا حنايا. دونك في هاد الحاله شنو تنديروا الله يرضي عليك؟ كنمشي لهاد لانترفال ا بي، انا قاعد نديرو في واحد لا دوات غرادوي. الفا غادي تكون بين ا و بي. داكوغ، كنمشيو لهاد لانترفال ا بي كنشدو نقسموه لجوج الاقسام دو بارتي، بحيث العدد اللي غادي ندير هنايا غادي يكون هو لو سونتر ديال هاد لانترفال ا بي. كيفاش نحدد لو سونتر؟ لو سونتر هو داك العدد اللي كاين في الوسط. طريقه سهله باش نحددو لو سونتر، تناخدو غير لا سوم ديال هاد جوج مقسوم على جوج ا بلس بي ديفيزي بار دو تلقاو لو سونتر. داكوغ، مزيان. ملي تلقى لو سونتر شنو تندير؟ نفترضوا مثلا ديجا هنايا حسبنا اف دو ا لقيناه نيجاتيف، اف لي دو بي لقيناه بوزيتيف. داكوغ، ملي تنحدد لو سونتر كنمشي نحسب ليماج ديال لو سونتر. نفترضوا ليماج ديال لو سونتر اما تخرج لنا نيجاتيف ولا بوزيتيف. الا خرجت لينا باغ اكزومبل بوزيتيف، الا خرجت ليا ليماج ديال سي بوزيتيف كنرجع نشوف لي زيماج ديال هاد الجوج اف لي ا كي دايره. مادام خرجت ليا دي بوزيتيف غنمشي نقلب على ليماج اللي غادي تكون نيجاتيف، اما ديال ا ولا ديال بي. اف دو ا هي نيجاتيف، اف دو بي بوزيتيف، دونك ناخدو هادي لي نيجاتيف. وشنو تندير في هاد الحاله؟ شنو يولي عندي؟ تولي عندي اف لي ا اللي هي نيجاتيف فوا اف لي سي اللي هي بوزيتيف، هاد البرودوي غادي يكون نيجاتيف. مادام غادي يكون نيجاتيف في هاد الحاله هداك الفا راه يولي كومبري اونتر كوا؟ اونتر ا اي سي، اونتر ا اي سي. اذا الفا في الاول كتنقول راه كاينه في الانترفال ا بي. دابا حنا درنا الريدكسيون ديال هاد الانترفال، صغرنا الانترفال، اذا الفا ما بقاش تكون هنايا، تكون بين ا و سي. كنمشي نشوف هاد لونكادرومون ديال الفا لومبليتود ديالها شنو هو سي موا ا. الا في الكيسيون درت سي موا ا ولقيت هذاك لامبليتود اللي عاطيني في الكيسيون هو اللي عندي دابا، درت سي ناقص ا ولقيت النتيجه اللي خرجت ليا هي اللي عاطينا في لامبليتود اللي خصنا نوصلوا ليه، مزيان تنوقف وتنقول فوالا ها هي لونكادرومون ديال الفا. الا ما لقيتش تنعاود نفس الطريقه عاوتاني. شنو تندير؟ كنمشي عاوتاني هنايا لهاد الانترفال، يعني نبقاو غير هنايا، كنشد هاد الانترفال هذا اللي قلت الفا غادي نتمي تا هو نديفيزي باغ دو، يعني نمشي نقلب على لو سونتر ديال هذا. لو سونتر ديال هذا شنو هو؟ تا هو بنفس الطريقه ندير ا زائد سي ونقسم على جوج، غادي نسميه مثلا
سي بريم داكوغ وكنمشي نحسب ليماج ديال باردون ليماج ديال سي بريم الا افترضت ان ليماج ديال سي بريم حسبتو لقيتها نيجاتيف باغ اكزومبل حسبت ليماج ديال سي بريم لقيتها نيجاتيف كنرجع نشوف ليماج ديال او ليماج ديال سي كي دايرين كنقلب على فين هي ليماج فيهم اللي هي بوزيتيف لانه لقيت هادي نيجاتيف باش ديما يبقى البرودوي نيجاتيف ليماج ديال ا ديجا راه لقينا نيجاتيف شحال هادي وليماج ديال سي هي بوزيتيف انا دونك عندي اف بريم لي سي راه لي نيجاتيف وعندي اف لي سي بوزيتيف اذا هادي راه نيجاتيف وهادي بوزيتيف دونك ناخذ هاد الجوج هادو دونك شنو غندير اف لي سي فوا اف لي سي بريم الي نيجاتيف ça veut dire ان الفا غادي تكون كومبري اونتر سي غتكون كومبري اونتر سي بريم اي سي غتكون الفا في هاد البلاصه اذا الفا ما تبقاش في هاد البلاصه هادي الفا اونتر سي بريم اي سي و تنشوف واش لامبليتود اللي طالبين مني في كيسيون واش هو اللي عندي هنا في هاد الانترفال كندير سي ناقص سي بريم نشوف باش نلقى لامبليتود ديال هاد الانترفال راه هو سي ناقص سي بريم الا لقيت هذاك لامبليتود اللي طالبين مني في الكيسيون راه ديال لونكادرمون اللي بغيت الا ما لقيتش تنعاود عاوتاني نفس الخطوات يعني هادشي اللي سميناه الغوريثم واحد الخوارزميه تنعاودو نفس الطريقه باش نوصلو على فان لونكادرمون اللي بغينا بلامبليتود اللي بغينا حنايا باش تفهموا هذا الكلام ديالي مزيان الله يرضي عليكم غادي نمشي ليكزيرسيس غنفهمو فيه مزيان ان شاء الله داكوغ درس يتفهم بالتمارين دونك عندنا هاد ليكزيرسيس سوا اف اون فونكسيون تيل كو اف دو اكس égale à x à la puissance 3 plus x moins 1 très bien montre que l'équation f de x égale à 0 admet une unique solution alpha telle que alpha var يعني unique solution sur l'intervalle 0 1 هنا غنستعملو التيوريم دي فالور انترميديير وملي تقول لي اونيك سوليسيون خص يكون عندي 3 كونديسيون فونكسيون تكون كونتينيو sur l'intervalle fermé 0 1 وتكون strictement monotone اما croissante ولا décroissante sur هذاك الانترفال و f les 0 fois f les 1 خصها تكون négatif on a f est continu sur R car f est une ou là voilà et en particulier sur l'intervalle 0,1 car f est une fonction polynôme bien polynomiale d'accord شنو غادي نزيد عاوتاني deuxième condition des premières conditions d'accord deuxième condition نشوفوا لا ديريفي باش نشوفوا واش croissante ولا décroissante f est une fonction polynôme donc elle est dérivable sur R on a f' de x égale à quoi d'abord on dit la dérivée x à la puissance 3 plus x moins 1 le tout dérivé. La dérivée de x à la puissance 3, c'est 3x au carré. La dérivée de x, c'est 1. Et la dérivée de moins 1, c'est 0. Donc, à notre quantité, à dire, on va l'expression. Cette expression, je fais bien. Il est positif. 3x au carré, il est positif. 1, il est positif. La somme de deux nombres positifs. Donc, notre chicane sera strictement positif. Mais il y a un problème le signe de l'expression. Donc, de f est strictement croissante sur l'intervalle R et en particulier sur l'intervalle 0 elle est en fonction de la polynomiale d'accord شنو بقى لي هنايا on a غنمشي نحسب ليماج ديال 0 ليماج ديال 0 شحال تساوي الا حسبنا مزيان رجعنا للفونكسيون هنايا 0 0 دونك غتكون عندنا موان 1 اي l'image ديال 1 1 à la puissance 3 c'est 1, 1, donc 2, 2 moins 1 c'est 1. Donc f les 0 fois f les 1
هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف برودوي ديال دو نومبر اللي هما عندهم ديفيرونت سين غادي يكون عندنا هادشي الي نيجاتيف داكوغ بلا ما نحسبو البرودوي هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف البرودوي غادي يكون نيجاتيف دونك هنا شنو غادي نقول دونك d'après le théorème des valeurs intermédiaires تنكتبو باختصار بهذا الشكل نتوما تقدروا تكتبوها جملة l'équation f de x égale à 0 admet unique solution alpha telle que alpha il est compris entre 0 et 1. D'accord? Très bien. D'abord, on va la question 2. Nous faisons l'algorithme il y a la dichotomie. Donner un encadrement du nombre alpha d'amplitude 0,25. Donc, il y a l'encadrement de alpha. Donc, déjà, on a l'encadrement de alpha. D'après question 1, on a l'encadrement de alpha. Alpha, il est compris entre quoi? Il est compris entre 0 et 1. إذا كنشوف إلا لامبليتود ديال هاد الانترفال هو هذا اللي عندي هنا راه ديال لونكادرمون اللي تنقلبو عليه. إلا ما عندناش لامبليتود اللي طالبين منا دونك كنطبق هاد الالغوريثم دو ديكوتومي باش نوصل لونكادرمون اللي بغينا بهاد لامبليتود اللي عاطينا داكوغ. إذا نشوفو هنايا لامبليتود ديال هاد الانترفال لامبليتود de l'intervalle 0,1 et l'amplitude ترمزو لي ب دي والطريقه ديال حساب لامبليتود الله يرضي عليكم راهي تري فاسيل تنمشي ناخذ غير هذا العدد اللي كاين على اليمين ناقص هذا العدد واحد ناقص ديما هذا العدد اللي كاين هنا ناقص هذا العدد اللي كاين واحد ناقص زيرو شحال واحد. اذا واش هذا هو لامبليتود اللي حنا بغينا؟ نو هنا لامبليتود اللي عاطينا هنا في الكيسيون راه هو 0,25 دونك ماشي هذا هو لامبليتود اللي بغينا. دونك في هذه الحاله شنو تندير؟ كنمشي لهاد الانترفال اللي هو 0,1 نقدر نرسمو بهذا الشكل هكا باش يبان ليا داكشي مزيان ندير واحد لاكس واحد اون دوات غرادوي نديرو فيه غير 0,1 هما اللي حنا بغينا. اذا الفا كاينه بين 0 و 1 في هاد البلاصه هادي. شنو تنديرو حنا لهاد الانترفال؟ تنقسموه دو بارتي متساويين دونك كنمشي نقلب على لو سونتر ديال هاد الانترفال ديما تيبغي نقسم الانترفال نمشي نقلب على لو سونتر ديالو اللي تنسميه سي رمزو ليه بالسي. كيفاش تلقى لو سونتر ديال واحد الانترفال؟ ها هي عقلوا لي الله يرضي عليك. الا عندي واحد الانترفال مثلا ا بي سوا او في ولا فيرمي الا بغيت لو سونتر ديالو سي كنمشي نجمع هادو ونقسم على جوج ا بلس بي ديفيزي بار 2 داكوغ. هادشي اللي عندي هنا 0 بلس 1 ديفيزي بار 2 0 بلس 1 شحال هي 1 ديفيزي بار 2 تكون 0,5 ها هي فين هي. اذا هنا الله يرضي عليكم شنو غادي ندير؟ ملي تلقى لو سونتر ديال الانترفال 0,1 اللي هو هنا 0,5 كنمشي نحسب ليماج ديالو اون اف 0,5 ايكال ا كوا كنمشي نعوض في لا فونكسيون ها هي فين الله يرضي عليكم اش غتولي عندي 0,5 على بويسونس 3 بلس 0,5 موان 1 هادي الا حسبتوها مزيان الله يرضي عليكم شنو غادي تلقاو؟ غادي تلقاو ناقص 0,375 غتلقاو واحد الريزولتا كي دايره اللي هي نيجاتيف. تري بيان. دونك ملي تلقى ليماج ديال السونتر كنلقاها شنو تتساوي تنعرف لو سين ديالها انا تيهمني هو لو سين. كنرجع هاد لي بون ديال الانترفال 0 1 كنمشي نشوف هادي لقيت ليماج ديالها راه نيجاتيف في هاد جوج تنقلب فينا واحد في هاد جوج اللي ليماج ديالو بوزيتيف واش 0 ولا 1 ديجا حنا حسبنا اف ل 0 لقينا نيجاتيف اف لي 1 بوزيتيف هاد ليماج ديال 0,5 لقينا نيجاتيف ليماج ديال 1 راه ديجا لقينا بوزيتيف اور اف لي 1 égal à 1 راه بوزيتيف دونك دو
اف 0,5 فوا اف ل 1. دونك شو اللي عندي؟ هادي راه نيجاتيف وهادي راه بوزيتيف، دونك هاد البرودوي غادي يكون نيجاتيف. دونك الفا بويسكو هاد البرودوي اف ديال 0,5 فوا اف ديال 1 انفيريور ا 0، الوغ هاد البرودوي هذا اللي هو نيجاتيف هذا يعطيني فكرة على أن ألفا تكون كومبخي أونتر 0,5 و تكون شي بلاصة هنا، وبالتالي هاد البلاصة ألفا ما تبقاش كاينة هنايا. دونك بهاد الطريقة ديال لا ديكوتومي صغرنا لانترفال. داكوغ، يعني عوض أنه ألفا كنا شاكين تقدر تكون حتى هنا، دابا مبقيناش شاكين تكون هنا، تولي كاينة غير في هاد البلاصة هادي. داكوغ، دونك ألفا إلي كومبخي أونتر 0,5 et 1. يعني يعطينا واحد التأطير، واحد لونكادرمون اللي هي تري بريسي بارابور لونكادرمون الأولى اللي كانت عندنا. هنا عاوتاني شنو تندير هنا الله يرضي عليك؟ كنمشي عاوتاني نقلب على لامبليتود ديال هاد الانترفال ونشوف واش هو لامبليتود اللي طالبين منا. لامبليتود ديال الانترفال 0,5 و 1 اي كوا؟ كنمشي لهذا ناقص هذا ديغال 1 موان 0,5 إلا حسبنا راه هي 0,5. واش هذا هو لامبليتود اللي طالبين منا؟ لا ماشي 0,5، هما طالبين منا 0,25. دونك في هاد الحالة شنو غادي ندير؟ نعاود نفس الخطوات. أنا قلت ألفا دابا في هاد الحالة تولي هنا ياك، دونك كنمشي نقلب على لو سونتر اللي كاين هنا، لو سونتر ديال هاد الانترفال 0,5 1. دونك لو سونتر de l'intervalle quoi 0,5 1 et سميه سي par exemple ولا سي بريم اللي عجبنا، نسموه سي بريم، ديجا سبينا السونتر ديال قبيله سي، نسمو هذا سي بريم. دونك شنو غندير 0,5 بلس 1 sur 2 غتولي 1,5 divisé par 2 راه هي 0,75. إذا شنو تنمشي ندير دابا؟ بلي حددت لو سونتر ديال هاد الانترفال 0,5 نحدد لو سونتر ديالو، ايوا دونك كنمشي نحسب ليماج ديال 0,75. اون اف ديال 0,75 شنو غتساوي؟ غنمشيو دونك لا فونكسيون نمشيو نعوضو هنايا. دونك ديريكتومون نعطي لا ريبونس. ليماج ديال 0,75 تقريبا هي 0,172. واحد الريزولتا كي دايره بوزيتيف، انا تيهمني غير لو سي، متيهمنيش شنو تتساوي اكزاكتومون. مزيان، دونك ملي لقيت انا ليماج ديال 0,75 راه كبر من زيرو، داكوغ، هنايا كنمشي نشوف في هاد لانترفال هذا حنا خدامين فيه ليماج ديال هادو فينا هو العدد من بين هاد جوج اعداد اللي ليماج ديالو هنا لقيت هادي بوزيتيف هادي. دونك هنا نقلب على ليماج اللي هي نيجاتيف، ليماج ديال 0,5 نيجاتيف وليماج ديال 1 راه بوزيتيف. حنا بويسكو هاد ليماج لقينا بوزيتيف خاصنا ايماج اخرى اللي تكون نيجاتيف، ناخدو ليماج ديال 0,5. دونك اي on a اف ديال 0,5 راه ديجا راه نيجاتيف، ديجا حسبناها راه نيجاتيف، دو اف ديال 0,5 فوا اف ديال 0,75 راه تكون صغر من زيرو. دونك مادام انا ليماج ديال 0,5 فوا ليماج ديال 0,75 صغر من زيرو، هذا تعني دونك الفا راه غادي تكون كومبخي اونتر كوا، اونتر 0,5 و 0,75. بمعنى الفا حنا راه مشينا حددنا لو سونتر
ديال هاد لانترفال اللي هو 0.75 ولقينا ليماج ديال 0.5 راه نيجاتيف ياك، وليماج ديال 0.75 هي بوزيتيف، اذا الفا تكون في هاد البلاصه. اذا كنشطبوا على هاد لانترفال، الفا ما تبقاش تكون هنايا، غتولي في هاد البلاصه بين 0.5 و 0.75. داكوغ. دونك شوف معايا لانترفال في الاول قداش كانت الفا ممكن تكون هنا ممكن تكون هنا، من بعد ولينا الفا ممكن تقدر تكون هنا، ودابا حنا شطبنا على هاد لانترفال دونك الفا تولي كاينه في هاد البلاصه هادي. هاد لونكادرومون واش نشوفو دابا واش هي اللي بغينا. عطينا حنا لونكادرومون اللي بغينا، خاص لومبليتود ديالي يكون كوا، يكون 0.25. كنحسبو لومبليتود ديال هادي، لومبليتود ديال لانترفال 0.5.075 اي كوا ديت مناش تساوي، كنمشي ناخد ديما العدد اللي على اليمين ناقص هذا 0.75 ناقص 0.5 غادي نلقاوها 0.25. فوالا ها لومبليتود اللي بغينا حنايا، هادشي اللي طالبين منا. شوفوا معايا هنا الفا دومبليتود لونكادرومون دو نومبر الفا دومبليتود 0.25. دونك هادشي اللي بغينا مزيان. دونك هنا شنو غادي ندير هنا الله يرضي عليكم، دابا راه هذا هو لونكادرومون اللي بغينا. دونك l'encadrement cherché est alpha, il est compris entre 0.5 et 0.75 وتنكونوا جاوبنا. دونك نتمنى شيخ زهير انكم تكونوا فهمتوا الطريقه ديال لا ديكوتومي، طريقه سهله ما فيهاش مشكل. فوالا دونك هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.